أقبل إلى روض الهدى واغسل فؤادك بالنادى واجلس إلى شيخ الحديث يبث علما مسنادا. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. أحبتنا في الله، حياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم بإذن الله تبارك وتعالى. لقاء جديد وأمسية جديدة مع شيخنا الفاضل فضيلة الشيخ أبو إسحاق الخوئيني. حياكم الله شيخنا. بارك الله فيك. أهلا وسهلا. كنا في الحلقة الماضية قد بدأنا في الحديث عن مؤلفات فضيلتك واعتمدنا على كتاب فهرس أخونا أبو عمرو أحمد الوكيل، وقلنا أنه ذكر أنواع المصنفات على 3 أنواع. النوع الأول هو التي ألفت وطبعت، والنوع الثالث التي ألفت وجهزت ولكنها لم تطبع حتى الآن، والصنف الأوسط هو المشاريع التي حضرتك تعمل فيها بالتوازي. بعضها يعني واشك أن ينتهي والبعض لم تنتهي منه، وهو القسم الأكبر. وكان السؤال لفضيلتك ساعتها: لماذا تكون هذه المشاريع يعني هي الجزء الأكبر من 140 مشروع؟ أكثر من 100 منهم، فلنقل من 90 إلى 100 مشروع، هي لا زالت لم تطبع بعد لأنها لم تكتمل، لأنك تعمل فيها بالتوازي. ثم قلت فضيلتك أيضا أن هناك بعض المشاريع قد تكون هي سبب تعطيل هذه المشاريع، ليس تعطيلها ولكن رفع عددها. أن هناك مشاريع لم تكن مقصودة لذاتها بالتأليف، وإنما جاءت في منتصف الطريق. وذكرت منها الجزء المتعلق بحديث شعبة ووهم شعبة رحمه الله ورضي عنه، حين تكلمت عن بعض توهيم بعض أهل العلم له، ثم انتصار الشيخ أحمد شاكر له. ثم أيضا ذكرت كتابا آخر وهو كتاب كسوة العاري في الأجزاء التي سكت عنها ببيان علة الحذف عند البخاري. وقلت أن هذا الكتاب على سبيل المثال لم يكن مقصودا بحال من الأحوال بالتأليف، وأنه جمعت فيه أكثر من 50 موضع يسكت فيها الإمام البخاري عن جزء أو يحذفه، على الرغم من أنه يكون مذكورا في موضع آخر. ولهذا علة أو لهذا سبب. هذا أحد الكتب. أعتقد أن هناك، أنت ذكرت مثل أو مثلين، أعتقد أن هناك أمثال أخرى كثيرة في كتاب طبعا البخاري. يعني أغلب الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أغلب يعني هذه الكتب كانت بسبب هذا. يعني مثلا في كسوة العاري، لما هذا الكتاب متعب للغاية، يعني يحتاج إلى مجهود كبير، لأن أنا بجمع الحديث الذي خرج البخاري وحذف هذه الجملة منه. بجمع طرق هذا الحديث كلها وأشوف هل حذفه بعض الرواة ولا البخاري هو الذي حذفه، ولماذا حذفه. لما يعني وجدت أنه سيأخذ مني وقتا كبيرا، بدا لي أن أغير كلمة في عنوان هذا الكتاب، وبالتالي ستسهل مهمتي. أنا يعني سميته كسوة العاري ببيان علة الحذف عند البخاري. قلت طب ما أسميه كسوة العاري ببيان موضع الحذف عند البخاري. لو أنا قلت موضع الحذف خلص كتاب. أنت ستذكر المواضع خلاص أذكر الموضع وخلاص، وحتى ممكن يعني أخرجها ولا أتعانى الكلام على أو في البحث والكلام ده. لكن قلت طيب، ما هو أنا يعني ما أفدت البحث بشيء. العلة النهارده يقدر حد النهارده كأننا عدنا إلى عمل الكمبيوتر اللي هو بيجمعهم. بالضبط كده، بالضبط. وهذا ما يعني حضرتك ما تنقمه عليه أو ما تخطئه فيه. أنا الحقيقة أحاول بقدر المستطاع أن تكون أبحاثي فيها جدة وجدية، مش أروح أعمل أي حاجة، أي أبحاث أي حاجة. لا، عايز، لا سيما بعد ما الإنسان تقدمت به السن، ويعني أصبحت خبيرا بالكتب، أصبحت بستخسر أن أنا أعمل أي حاجة مطروقة. يعني أقول لك على حاجة، سطر في علم المصطلح أنا خدت 3 شهور بسبب هذا السطر. سطر واحد. وهم بيقارنوا بين الصحيحين في كتب العلم الحديث. يقول لك إيه من مميزات كتاب مسلم على البخاري؟ أن مسلما كتب كتابه في حياة شيوخه، ولذلك يتحرى ألفاظهم أكثر من البخاري. البخاري قال: رب حديث سمعته بمصر كتبته بالحجاز، ورب حديث سمعته بالحجاز كتبته بالشام، وهكذا. البخاري كان يعتمد على حفظه. فيقول لك لا، مسلم كان يحتفظ بالألفاظ حتى في أدوات التحمل.
يقول لك حدثنا مثلا محمد بن رافع وعبد بن حميد، قال محمد حدثنا وقال عبد الرزاق أخبرنا، كلاهما عن مثلا عبد الرزاق. تمام. فيتحرى في أن هذا قال حدثنا وقال هذا قال أخبرنا، مع أن المسألة الخض فيها يسير. صح عند العلماء المتقدمين بعضهم يقول أخبرنا لما سمعه من لفظ الشيخ، ويقول حدثنا إذا سمعه من لفظ الشيخ، وأخبرنا إذا كان عرضا على الشيخ. لهم تفصيلات في المسألة دي، والتي في النهاية سيكون مؤدها واحد أنه سمع، وإن تجاوز عنها لما لا يضر. نعم. لا يضر. لكن نعم. لكن مسلما رحمة الله عليه كان حريصا وينبه أن لفظ ده لفظ فلان، وفلان قال في رواية كذا وفلان لم يقل. فقال لك ده يعني مما يميز مسلم عن البخاري. فأنا الحقيقة قلت طيب هذا الكلام سألت نفسي يعني قاله القائل عن استقراء، ولا كلام تلقاه العلماء بعضهم عن بعض وممكن يدخله الخلل؟ فقلت أحسن حاجة تستقرأ أخلص بها الموضوع أن آتي بالأحاديث التي اتفق البخاري ومسلم فيها من أول الشيخ إلى آخره. تمام. يعني هما الاثنين يقولون مثلا حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن مثلا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة، وساق حديثا معينا والسند متطابق. فعملت كتابا، هو انتهى الحمد لله هذا الكتاب من حوالي 4 سنوات، اسمه مجمة الفؤاد بما اتفق عليه الشيخان في المتن والإسناد. تمام. قلت هي دي المحاكمة. أنا هجيب الحديث وأشوف المتن كلمة كلمة، ومسلم إذا تطابق المتن بين مسلم والبخاري في أغلب هذه الأحاديث يبقى البخاري كما يقال في هذه الأيام يقال القبعة، إنه كتب قالها من ذهنه. طبعا قالها من ذهنه، واتفق مع مسلم الذي كتب هذا في حياة شيوخه وتحرر الألفاظ، ومع أنه تباعد عند البخاري ما بين تحمل الحديث وكتابته. وفي العادة الإنسان إذا سمع حديثا مثلا السنة دي وبعد 3-4 سنين كتبه، أو بعد شهرين أو بعد سنة كتبه وأتى بألفاظه بالضبط، ده يبقى يعني حفظ خارق يعني. تمام. فقلت إذن لا أستطيع أن أتلقى هذا الكلام بتفضيل المسلم على البخاري بهذا التسليم. فده اقتضى أن أنا يعني هذا الكتاب تعبت عليه جدا. تقريبا محصل أو عدد الأحاديث التي اتفق عليها الشيخان في المتن والإسناد قرابة 245 حديثا. هذا الذين اتفقوا في المتن والإسناد، في المتن والإسناد، بخلاف ما ذكره محمد فؤاد عبد لا بتاع متون. نعم، هذا يتكلم عن متون. لا لكن أنا المتن والإسناد مطابقة كاملة. لكن أنت يعني بقول لك أنا خلصته من حوالي 4 سنين. إيه اللي خلنا ما ننشروش لحد دلوقتي برغم من نفاسته؟ نعم، نفاسة موضوعي، لا أقصد نفاسته اللي يقول أن المؤلف نفيس أو غيره أهل العلم، مش أنا اللي أقول يعني قصدته، لا أقصد لا أقصد الثناء على مؤلفي، لكن أقصد الثناء على من ناحية البابة ومن ناحية الفكرة. الذي جعلني أتوقف أنني وجدت أن مسلما رحمه الله يأتي على بعض الأحاديث المتفق عليها سندا ومتنا ولا يذكر لفظها، إنما يحيل على الحديث الذي بدأ به الباب. يعني مثلا إذا كان مثلا حديث هنقول زي اللي أنا ذكرته سندا قتيبة بن سعيد عن سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن عروة عن عائشة، خلاص؟ نعم. أجد مسلما أحيانا يرويه عن مثلا أبي الربيع الزهراني سليمان بن داود العتكي عن سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن عروة عن عائشة، ويسوق المتن كاملا، وبعدين يجيب رواية قتيبة اللي بعديها ويقول بنحوه. طيب ما هو متفق مع البخاري في رواية قتيبة مش في رواية أبي الربيع الزهراني، وأنا بقارن هي مسألة متون بقى، ما أنا عايز أشوف هل هو حافظ بنفس الألفاظ ولا لا. فلا أدري هل رواية قتيبة التي تلقاها مسلم هي بنفس ألفاظ البخاري؟ ما أقدرش يعني أحكم. وقفت أبحث هل هناك أحد مثلا كأبي عوانة وغيره روى الحديث من طريق قتيبة وجاب المتن كله كاملا، لأن ده مستخرج على مسلم كاملا، أقارن بين متن أبي عوانة ومتن البخاري؟ ما بعرفش أعملها. ليه؟ لأن شيخ أبي عوانة
الذي أوصله إلى قتيبة ممكن يكون التغيير من عنده مش من عند قتيبة. أنا عايز رواية رجل قال حدثنا أو نقلها عن مسلم بن الحجاج قال حدثنا قتيبة وأجيب المتن كله. إذا هذا تطابق متعذر أن نقول. بالضبط كده. وجدت طائفة من الأحاديث عند مسلم إنما يحيل في اللفظ في الإسناد المتفق عليه فأتوقف. يعني 200 فعليا مش 200. يا طبعا ما هو أنا مش قادر. فعملت إيه بقى؟ فقلت طيب أرجع أقسم الكتاب تاني إلى صنفين، إلى قسمين. القسم الأول ما ذكره بالإسناد والمتن، الاثنين ذكروا المتن خلاص. والقسم الثاني ما أحال مسلم على الحديث الذي ذكر لفظه في هذا الباب. وأحاول بقدر المستطاع أن أحكم بالقسم الأول على الموضوع بتاعي، اللي هو السطر اللي احنا بنتكلم عنه، الموضوع بتاعي. والقسم الثاني طبعا وجدت شيئا إشكالا آخر، إن البغوي مثلا في شرح السنة يروي أحاديث ويصل إلى مسلم الحجاج ويذكر المتن كاملا برغم أنه في مسلم أحال. طب جابه منين؟ المفترض أنه إذا رواه عن مسلم أن يذكر الإحالة، يبقى هو في كتاب مسلم، بس هو مش موجود في كتاب مسلم. فعندي احتمال آخر، هل يمكن أن يكون حدث به مسلم خارج صحيحه وتلقاه آخرون عن مسلم في كتب أخرى؟ لأن أنت عارف الكتب المسندة قد تكون فقدت أو ما نعرفش عنها حاجة. يعني مثلا موجودة في المخطوطات ولكن لم تطبع حتى الآن. فده وقفني برضه، لأن البغوي كيف يأتي بلفظ مسلم ومسلم لم يذكره أساسا إنما أحال على لفظ سابق؟ فهل ده يحتمل أن مسلما حدث به خارج الصحيح وحتى لا يعظم الكتاب ويأتي بكل رواية فاختصر هذه الرواية واكتفى بالإحالة على شيء آخر؟ كل دي أسئلة استوقفتني. وحتى هذه عطلت الصنف الثاني من الكتاب. طبعا عطلته طبعا، وخدت مني وقت طويل في التفكير كيف يمكن أن أعالج هذا. نعم. تمام. وبعدين حاجة ثالثة، طيب أرتب الكتاب على الأبواب الفقهية ولا أرتبه إزاي؟ على مسانيد الصحابة ولا على شيوخ الشيخين؟ فبعد فترة قلت لا، طالما أن أنا بقول المتن والإسناد على الشيوخ، ترتيب الإمامين ليس متفقا. طبعا ليس متفقا. ده حط ده في كتاب كذا وده في كتاب وهذا كذا. حط فالمسألة هو اتفاق في السند والمتن دون أن يكون اتفاق في الباب ولا في التصنيف. بالضبط كده بالضبط. فقلت طالما أن أنا بقول في المتن والإسناد أرتبه على مشايخ الشيخين. باب من اسمه أحمد الأول، باب من اسمه إبراهيم، باب من اسمه مثلا إسحاق اللي هو شيخه الأول، طبعا الشيخ الذي تلقى عنه اللي هو هنا قتيبة، اللي هو قتيبة أو في حديثك الذي تفضلت به منصور أو إسحاق بن راهوي أو كده يعني. فأنا عايز أقول أهو ده مثلا كتاب أنا أعالج سطرا في المصطلح، خطر ببالي أن أنا أفصل في هذه القضية. أفصل فيها كيف؟ أن أنا أعمل هذا العمل الكبير. طبعا العمل الكبير جمع الحديث أخذ مني عدة شهور وترتيبها، فضلا عن الإشكالات التي لقيتني أنفقت فيها وقتا كثيرا على أساس أن ده يعني كتاب جديد لم أرى له نظيرا لا في الكتب المخطوطة، وطبعا مع قلة علمي يعني ممكن يكون في حد صنف وأنا لا أدري يعني، لكن على الأقل فيما اطلعت عليه لم أرى أحدا سبقني إلى مثل هذا الموضوع. ده حاجة جاية على جنب. لكن مشروعاتي أنا الكبيرة التي افتتحتها وكتبتها بنفسي هذه مشروعات معروفة. بذل الإحسان مثلا، سد الحاجة بتخريج سنة ابن ماجه، تسير الكظيم بتخريج تفسير أحاديث القرآن العظيم لابن كثير، ودي طبعا لها قصة يعني دامية يعني هي التي جعلتني حتى أتأخر في تحقيق تفسير ابن كثير لحد النهاردة. أنا الحمد لله في المجلد الخامس، وسأذكر لماذا أنا فعلت هذا. فدي عبارة عن أجزاء ترها بنحو 60 جزءا انبثقت كلها من خلال تخريج أحاديث. نعم. يعني إيه يعني وكلها مذكورة من ضمن الكتب، أغلبها مذكورة في بعض المشاريع. أخونا أحمد الوكيل ما يعرفش عنها حاجة. نعم. لأنني لم أنص عليها في كتبي. في كتاب آخر. هذه المشاريع نصصت عليها في كتبي المطبوعة، أقول كما فصلته في الكتاب الفلاني أو الجزء الفلاني فيعرف أن لي جزء، إنما في بعض كتب أنا ما يعني ذكرتها في كتبي. نعم. نعم. إذن هذين المشروعين من قرابة 60 مشروع، 60 مشروع يشكلوا 60% من الرقم اللي احنا بنقول إنه هو
لا يعتبر معطلا، إنما هو أصلا لم يكن في الحسبان، لم يكن في الحسبان. إنما جاء عفوا خاطر وجاء ليعالج قضية معينة. زي مثلا الحديث القدرية مجوس أمتي. هذا الحديث افتتحته يعني أو كان في أوائل كتاب جنة المرتاب بنقد المغني عن الحفظ والكتاب، وذهبت في هذا الكتاب وهو من أوائل الكتب التي كتبتها إلى تقوية الحديث وتحسينه تبعا لبعض الحفاظ المتأخرين، وإن كنت أنا في ريب من متنه، لكن لما يعني وجدت أن طائفة من أهل العلم المتأخرين كانوا حسنوه وبكثرة الطرق، أنا يعني رأيت مثل ما رأوا، لكن مع يعني تقدم السن والكلام ده أنكرت الحديث، ووجدت أن الحديث بطرقه كلها لا يرتقي إلى درجة الحسن وفي متنه نكارة، ولابد من وقفة لتناول. فتوقفت. ومن كتب، لأنني أعتني بكتبي كثيرا، حتى لو أنت جبت أي كتاب من كتبي التي تلاقي الإضافات كثيرة جدا، وباخد الإضافات دي بعد كده أفصلها وأحقق الحديث. يعني قد تمر الصفحة أو جزء معين ب20 مرحلة قبل أن يرى النور، بخلاف ما كتب. بالضبط. وهذا رأينا في الأشياء الملصقة كتبت جزءا على هذا الحديث، ما أنا خلاص ابتديت أجمع كل الزيادات اللي حطيتها وابتديت أحققه مرة أخرى، فوقع يعني ما أقول أن الحديث منكر فعلا، فعملت جزء حديثي كملته بكلام في العقيدة وسميته الدرة العمرية في زجر القدرية. خلاص، فتكلمت عن فيها بعد تحقيق الحديث بالكامل من جهة الإسناد، يعني تكلمت بقى عن أصل نشأة القدرية وماذا يقولون وأقسام القدرية إلى آخره. طلع كتاب ما خلصان، لكن أنا ما نشرته بعد. ما السبب؟ يعني لم أنشط، لأني أنا يعني عندما أريد أن أخرج كتابا إلى النور لازم لابد أن أعيده مرة أخرى، لأن هذا الجزء الذي بعد ما كتبته عملت إضافات كثيرة، لأن كل الأحاديث التي أكتبها دائما تكون عالقة بذهني، كلما وجدت شيئا يفيد جزءا ما أذهب إلى هذا الجزء وأكتب عليه بعض التنبيهات، بحيث أنا لو حبيت أنشره لابد أن أعيد يعني تحقيقه مرة أخرى، أضيف اللي أضيفه، أحذف أحيانا شيئا وأضيف شيئا إلى آخره. طب احنا لما نكمل 60 هيكون عندنا 60 تساؤل. احنا خلصنا ثلاث أمثلة فقط ولم نخرج بنتيجة. النتيجة الخلاصة، ولا احنا نخلي الخلاصة للكتب. لم نعرف قولك النهائي فيما يتعلق بمسألة شعبة رضي الله عنه رحمه الله في قصة ما أعلوه به، ومسألة الفصل في قضية الإمام البخاري وتفضيل والحذف، وقضية القدرية صحة الحديث من عدمها. أنا لا أستطيع أن أشرح الكتاب، وإلا هذا يحتاج إلى شيء آخر، أنا إنما أشير إشارة. إشارة. إذن هذه القضية إذن فعلا هي عمر آخر يحتاجه الشخص لتأليف كتب. الكتب كل واحد منها، هذه من أشهر ما ورد في ذهن فضيلتك الآن فيما يتعلق بالكتب التي جاءت لا خاطر في الطريق. كثير، في مثلا أفطر الحاجة المحجوم في النكاح الأبولي، في جزء في فضل الشيب وأحكام الشيب، في جزء في مثلا الختان وخصال الفطرة والكلام. لا، عندي كتير، كل هذا انبثق من مشاريع كبيرة أجد الحاجة إليه. يعني مثلا الختان وإعفاء اللحية والكلام ده بسبب اللغط اللي حصل في مسألة الختان والنساء ومؤتمر السكان وإلى آخره. خرجت الأحاديث بتاعته وذكرت الأحكام بتاعتها. لما بقى المفتي بتاعنا علي جمعة اتكلم في مسألة الختان وشيخ الأزهر آنذاك، مع أن أنا وضعت هذا في قطع الأبهر من المفتي وشيخ الأزهر. برضو دي من المسائل 16 التي ناقشت فيها المفتي وشيخ الأزهر فيما خرج فيه عن كلام علماء فقهاء المسلمين، وأن قولهم مرجوح وساقط يعني. نعم. فهي كثيرة جدا، في بعضها أتممتها، وفي كتب صرفت النظر عنها، كتب صرفت النظر عنها وخلاص، يعني غسلت يدي منها. نعم. خد بالك. وطبعا يعني كان يعني أكبرها السحب الهوامع، وربما ده احنا ممكن نتوقف عنده قليلا لأنه أخذ مني وقتا. يعني أنا ما هو أريد أسأل فضيلتك عن هذا، ما السبب عن التوقف عن بعض المشاريع التي شرعت فيها وأخذت من وقتك، أمد الله في عمرك على الطاعة، أخذت من وقتك زمنا طويلا،
ثم تأتي فجأة لتوقف. لابد أن التوقف طبعا هذا لابد أن يكون كان له ساب طبعا وجيه. لا شك. مع هذا الأمر أحتاج نبدأ مع فضيلتك وقفة جديدة إن شاء الله، وأتمنى أن تكون هي بداية حلقتنا القادمة إن شاء الله. إن شاء الله. جزاك الله خير شيخنا. بارك الله فيك. أحبتنا في الله، نكون بهذا قد وصلنا وإياكم إلى ختام هذه الحلقة، على أمل أن نلقاكم دائما على الخير والطاعة وعلى الحديث الماتع مع شيخنا الحبيب عن مؤلفاته وعن مصنفاته، أمد الله في عمره على الطاعة والخير. نقول لكم دمتم في طاعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.